دقائق سأكون صارمة كذلك مع المنصة. شكرا. أولا من الصعب جدا أن أناقش موضوع مركب في الموضوع ديال العلمانية، وجانب آخر أساسي لم أشير إليه هو المقصود بحرية المعتقد، وهي أساسية في بناء المفهوم ديال يعني حرية المعتقد في المواثيق الدولية لا تعني العلمانية. يعني أنا النقاش ديالي كان مركب أساسا باش نوصل لواحد الخلاصة اللي هي الدور ديال العلمانية كمواصفة في القضاء على التمييز ضد النساء. بالتالي أن النقاش ديال العلمانية بحال كمفهوم ممكن يكون موضوع ديال ندوة أخرى. بالنسبة للملاحظة منهجية تتعلق لا يمكن أن يكون نقاش العلمانية مستقلا عن نقاش النص الديني، فالعلمانية لا يهمها تفسير النص الديني سواء كان تفسيرا سلبيا أو تفسيرا إيجابيا إلى آخره. هذا هو وضع ديال النعامة، على أن النعامة مني كتقدرش أنها تواجه كدير الراس ديالها في التراب. لا، إذا كان النص الديني يتعارض ما يمكنش أنني ندير النص، واحد يجيب لي نص ديني ويقول لي أنه كيدعو للعبودية وطبقوا داخل المجتمع وراه كيمثل الفقه وغادي نوقف نسكت عليه. راه خصني نواجه هذا داخل الواقع. أنا قمت برصد بعض مظاهر الفهم للدين وهذا، وكاين واحد الكتاب مهم في المجال ديال حقوق المرأة والمساواة بين المرأة ديال هيثم منال، المرأة والإسلام، وشرح فيه واحد النقاط أساسية ومهمة. أن واحد المجموعة ديال المفكرين والمثقفين، عطى مثال ديال الكواكبي ديال محمد عبدو اللي هما رافضي للتعدد، رافضي مجموعة ديال الأشياء ديال الشهادات الفقهية اللي هي سلبية. وبالتالي أن هذا النقاش لا يعني أن هذا هو أنا فهمت دابا النقاش. واش غنمشيو في النقاش ديال حسين مروان النزعات الماديه في الفلسفه العربيه الاسلاميه وهذا، ولا غنمشيو في النقاش الشاكله ديال مهدي عامر، ولا غنمشيو في النقاش ديال الشاكله ديال فرج فوده ولا هذا؟ بالنسبه لي انا في المنطقه انا كانت عندي خلفيه واضحه ان النقاش اللي كنديرو من زاويه حقوقيه. فلوقيت اني ندير نقاش سياسي وننظم شي اطار اخر سياسي ولا نديرو غتكون عندي خلفيه اخرى، ممكن نعطي مواقف لي اخرى اللي توزينني. بالنسبه للنقطه الاخيره بالنسبه للمصطلح ديال اولا لاحظوا جميع ذوك المصطلحات الخوصصه الخصخصه العلمانيه العلمانيه ربما هي اول درس في الفكر هو درس في اللغه بالعمليه عاميه. صحيح ان ذاك الفكر العوج راه كيخرج اللغه العوجه وكل واحد كيبقى غير في التدقيقات واش نفتحوها ولا نديروا لها ضمه ولا نكسروها نوع من الصرف نصرفوا ولا ما نوعش من الصرف ولا هذا الى اخره. اذا الخلاف اللي كاين هو كاين العلمانيه او العلمانيه بكسرها او فتحها، ما كاينش اختلاف حول المضمون، وكاين المصطلح ديال اللائكيه. هادو بجوج اللي كيتم التداول ديالهم في الترجمه التي تعني كاين البعض يدير هي الفصل ديال مع التطور ديال العلم وهذا الفصل يعني هو الفصل ديال الدين على الدين على الدنيا على الدين، والفصل ديال الدوله على الدين. من حيث المضمون ومن حيث المصطلح القانون ديال المدني اول قانون مدني في تاريخ البشريه هو القانون الفرنسي ديال 1905 كيوضح العلمانيه تعني فصل الدين عن الدوله. وضحها رفيق امين الدوله لا دين لها، المواطنين شغلهم في الدين. اذا لا اعتبر نفسي قدمت خلاصات جاهزه ولا اعتبر نفسي قدمت يقينيات في العرض، وهذا النقاش هو مزيان انه يتار. واولا هذا النقاش راه ديال نطبقوا الخبز ولا المبادئ ولا القيم ولا هذا راه تهرس في الواقع. راه ملي خرجوا الشباب ديال الحركه ديال 20 فبراير حنا كلنا كمناضلين ديال الجمعيه حنا اللي كنا وسط هذا الحراك، وبدا الشباب كيناقش. شكون كان متوقع وليدات الفيسبوك يبداو يخرجوا الشعارات ويكتبوا الشعارات اللي خرجوا اكثر من الشعارات ديال السبعينات، وكثار من الشعارات ديال الاتحاد الوطني لطلبه المغرب، وكثار من الشعارات ديال الجمعيه المغربيه، وكثار من الشعارات ديال الجمعيه ديال المعطلين. فحد الظرف وجيز. اذا الشاب راه هو مع من يؤمن به اساسا. اما بالنسبه للمعنى ديال اعطاء شيء للقيمه، أنا القيمه في التصور حنا عطينا وضحوها واحد التدخل ان الخلفيه الحقوقيه هي القيم والمبادئ ديال حقوق الانسان وفق الاعلان العالمي لحقوق الانسان.
الانسان، الاعلانات العالميه، المواثيق الدوليه والاتفاقيات. وعطات واحد فاطمه. شكرا استاذ ابراهيم العتراوي، مازال معنا وغنناقشوا معك مازال. اذا نعطي الكلمه للاخت فاطمه الافريقي. من الوقت ديال فاطمه وبالنقاش ديالها هو ان هذه النظره للقيم من اي زاويه الكلمه ديال الكتاب. شكرا غندوي بهضرتها. عطات هو التصور ديال الانسان اللي كيكون عنده واحد الخلفيه معينه القبله. في المقال الاخر اللي درناه انا كل واحد كيشوفها من جانب معين، يمكن يشوفها من الجانب انها قبله ديال العبوديه والخنوع وهذا، وممكن يشوفها رمز ديال الحب، وممكن يشوفها نحن بالنسبه لنا القيم كنشوفوها من المرجعيه ديال حقوق الانسان. شكرا الاخ ابراهيم العتراوي. الاخت فاطمه. شكرا على تفاعل الحضور مع ما جاء في المداخلات. باختصار يعني أثير أكثر من تدخل مسألة أو مفهوم الخط التحريري داخل الإعلام العمومي. فعلا هناك ضبابية في الخط التحريري أو غياب خط تحريري، وقلت بأنه كاين خط تحريري، فعلا كاين خط تحريري تضليلي أو مخزني أو يمكن نسميه باش ما بغينا، ولكن أنا كنتكلم على الخط التحريري كنتكلم عليه من الناحية المهنية. خط تحريري يخضع لضوابط مهنيه. ملي ما كتكونش الضوابط المهنيه او مقاييس مهنيه في تحديد هويه القناه وتوجهات البرامج او الاخبار، اذا ليس هناك خط تحريري، هناك مزاج ديال المسؤول على القناه او المتحكم في القناه كل مره كيعطينا تصوره الخاص الاخبار او البرامج انطلاقا من المصالح العامه او انطلاقا من الضبط الامني والسياسي. اذا هناك فعلا غياب الخط التحريري او مفهوم الخط التحريري بالمعنى المهني. هذا الشيء اللي خصنا يعني ربما كاين خط تحريري كان المسوب اللي هو تضليلي او تحكمي او تعتيمي، ولكن اذا بغينا نتكلموا باللغه المهنيه او الضوابط المهنيه ليس هناك خط تحريري، وليس هناك حتى مفهوم الاخبار بالمعنى ديال الاخبار. يعني هي واحد مجموعه صور ومجموعه قصائد شعريه كتدوز متابعه في واحد توقيت زمني معين. واش كتعطينا خبر، واش كتعطينا معلومه، واش كتعطينا راي، واش كتعكس شي قيم؟ لا اظن. كتعطي واحد الدعايه فجه وتكرار بواحد اللغه يعني متجاوزه وتقليديه وكلاسيكيه، يعني لا تخضع لاي ضوابط مهنيه. اخت فاطمه الزهراء سالتي في ظل هذا الشيء ماذا نرسخ كقيم؟ فعلا هذا سؤال يعني واسع. نرسخ قيم القطيع، يعني اننا نكون انسان ليس له لا حس نقدي، لا قدرة على التحليل، ليس له لا ذكاء، يعني إنسان كيسلم أي حاجة، كيقول نعم، يصفق، كنديو وقت ما بغينا ونردو وقت ما بغينا، يعني يصوت دائما بنعم. هذا هو اللي كيصنعوا الإعلام العمومي، بهذاك التكرار وهذاك التنميط ديال الإنسان المغربي كيصنع إنسان تابع وليس له أي حس يعني حتى ديال السؤال، لا يطرح السؤال علاش وكيفاش وعلاش هذا ماشي بحال هذا، او هاد قيم المساواه ما كيطرحش هذا السؤال. وعلاش كان حراك شعبي مادام عندنا هذا الاعلام العمومي بهذه الطريقه؟ علاش خرجوا شباب كيناديو بهذه القيم العليا ديال الحريه والمساواه والعداله؟ فعلا لانهم من تقريبا بدايه التسعينات او منتصف التسعينات الى الان بدا انفتاح اعلامي على قنوات اخرى. كان شحال هذه عندنا قناه وحده يعني كتمرر خطاب واحد، كتحكم يعني شي الاعلام كما جا في شي مداخله، هو وسيله من وسائل التحكم. يعني من المؤسسات الاستراتيجيه ديال اي نظام سياسي في الانظمه العربيه لاحظناها، كاين المؤسسه العسكريه والامنيه وكاين الاعلام، هذو هما الوسائل باش كيتحكموا. اذا ملي ظهروا قنوات جديده
شنو بداو كيدخلوا لبيوتنا مثلا قنوات فرنسيه كنشوفوا فيهم نقاش عمومي مفتوح، وكيفاش رئيس الدوله كيجيب ناس صحفيين كيناقشوا، ولينا كنقولوا شنو كيديروا هاد الناس، كيفاش كيوقع هاد الشيء. بعض الاحيان كيجبدوا قضايا سياسيه ديالنا وكيناقشوها في قنوات دوليه، كنا كنخافوا بعض الاحيان كتكون كتشوف شي قناه دوليه كتناقش النظام السياسي المغربي، انت كتخاف واخا كتشوف بوحدك، كتقول لك ما شافني شي حد كنشوف. يعني قوه هذاك التضليل اللي مات في الاعلام، ولا ما كتصدقش، كتقول هادو كيكذبوا علينا، وكتنوض لك الروح الوطنيه، وكنشوفوا كيفاش كتكون ردود الفعل واحتجاجات ورسائل، وهادو ناس ضد النظام وضد الوحده الوطنيه، وكينوض كنشحنوا مجموعه من الناس اللي مستعدين حيت هاد القطيع او هاد الاتباع مستعدين، كنقولوا لهم شنو يقولوا، كيخرجوا يقولوا بلا ما يتسائلوا، يقولوا ربما داكشي اللي قالوا هذوك الناس كاين فيه شي حاجه بالحقيقه، خليني نسالوا ونشوف. اذا نبدا هذا الاعلام، هذا المد الاعلامي ديال القنوات اللي ولا فيها الراي والراي الاخر والنقاش الحر، بدات تتاثر في الوعي ديالنا، في التلقي ديالنا، بدات كتصنع واحد الانسان كيسال شويه من السؤال ومن الوعي، كنرجعوا للفعل، كيولي الفعل او رد الفعل، وهذا هو اللي خلق واحد الحراك سياسي او بين تفسيرات. ربما كاين تفسيرات اخرى سوسيولوجيه، تفسيرات سياسيه، بين تفسيرات او تحليلات ربما اللي كنشوفها من الناحيه الذاتيه، هو انه كان عنده، يعني الاعلام ساهم في التغيير، بغينا ولا كرهنا، ساهم في انه حتى الاعلام المعاصر الان ديال التواصل الاجتماعي ساهم في خلق واحد الحراك على مستوى العالم العربي، واللي خلاه يثور على الانظمه السياسيه ديالو اللي كانت دايره له واحد الغسيل ديما من خلال الاعلام. شكرا استاذه فاطمه الافريقي، الحديث شيق، نتمنى تتاح لنا الفرصه في الايام او الاسابيع المقبله لفتح النقاش دائما في مساله القيم. اذا نعطي الكلمه للاستاذ نور الدين الزاهي. نعم، شكرا صديقتي العزيزه. عندي داكشي اللي كاين غادي نمشي غني اوراقي. فقط كاينه شويه تقاربات في التساؤلات. حاجه اللي غادي نكي دابا ما نهضرش فيها لان اما تحدثوا فيها بشكل مؤسس ولا هي العلماني، تحدثوا فيها بشكل مؤسس، تحدث عليها بشكل شعاراتي. يعني انا شخصيا، انا بحكم مجالي وبحكم المجال شويه كنقول ماشي في العمل، فرق ما بين نزلها في المؤتمر الجمعيه والناظر عليها. انا لست ضدها، ولكن باش نبقى كنعطي احكام قطعيه وافكار لا غير تاخر العمل. كاين واحد الدرس ديال عبد الله العلوي فيما كيكتب في الدرس ديال مفهوم الحريه، علاش العرب التاريخ ومن النهضه الان بقات عنده هذه المشكله من الشعوب اللي ردات هذا المفهوم الحريه وقيل بالكيلويات وما دارت فيه حتى حاجه في الواقع، ودار كتاب فيه 3 ديال الطريقات. الطرف ديال العرب بقى غير كيرفع في الحريه كشعارات، وبقى في قلب الشعارات، ودار فصل في مفهوم الحريه. دار الفصل الاول سماه طوبى الحريه، وقال لك الطرف من العرب ها فين بقى كيدور لمده قرن من الزمان من النهضه. وجا الثاني وقال لك كاين الناس اللي دخلات ما تماش كتقول لك الشعارات وخدمات به في التنظيمات، وسمى الفصل الثاني عصر التنظيمات، وقلت من حجم الشعارات وغرقات في الحراكي. وقال لك هذا جزء من المشكله ديال التنظيمات السياسيه ما بين مصر وما بين لبنان وما بين المغرب. وجا التالي دار نظريه الحريه، وجا الاستنتاجات، وقال واحد الاستنتاج بسيط في مجالنا الثقافي والفكري. الا ما كانوش هاد 3 الحوايج ما كتحلش المشكل. ماشي ضد الشعار، لان الشعار عنده قيمته، ولكن خصو في مقامه ماشي في المنصه. العمل ما ينجز الشعار وعنده نظام وضوابط ومؤسسات وقواعد ويكون في مقامه. والمفهوم
عنده مجال وقواعد الفكريه والبحثيه والنظريه، وكيفاش في الاستنتاج عبد الله العلوي قال لك كيفاش نمشيو من هذه لهذه نرجعوا من هذه لهذه. هذه الحلقه المفقوده، وحنا ولاد البلاد ماشي طايحين حتى حنا خدمنا هنا وخدمنا هنا وغوتنا هنا وضربنا هنا وتضربنا. المنصه نقيه باش نرجعوا للنقيه، وإلا ما درناش هذا الشيء بشي مكاشفه صريحه فيما بيننا. النقطه الثانيه شنو هي مشكلتنا المضافه لهذا الشيء هذا؟ حنا في المغرب، وهذه ممكن تلاحظوها ملي كنكونوا في الجامعه في المجال ديال الفكر كنديروا الشعارات، لا في الجامعه لا في المدرسه لا في، وملي كنخرجوا خارج الجامعه في القهوه كيجي شي واحد استاذ كيبغي يبين لك انه استاذ، كيهضر معك بالافكار في الوقت اللي هذا المجال ماشي المجال ديال الافكار ولا مجال الافكار. في القهوه كيهضر لك باللغه العربيه وداك هذا باش يبين لك داك التمايز الاجتماعي والمعرفي ديالو، ولكن ملي كيجلس مع لي بروف مع الطلبه ولا مع التلاميذ كيبقى يحاجيهم على الاحتجاجات. هذا الشيء هذه قيم اللي ما كاينش، لذلك خليها وانا ولد الجمعيه وصديق الجمعيه وماشي غير انا، والجمعيه فيها طاقات كثيره ديال هذا، ونجيو نديروا شي ورشه شي صباح وعشيه باش ما خرجنا نخرجوا. لا، النقطه الثانيه هي ديال النقطه الثانيه ومرتبطه بهذه المواجهه ديال واحد حقوقي، وهذه الشيء اللي ولا تقليدي. واحد حقوقي كيهضر المنطق العلمانيه وكيدابز مع النصوص، هذا قال والقران قال والحديث قال، انا مرحله مشات، واش انا غنبقى كندابز مع نص غنغيرو ما نغيروش، قال غندحضو راه غندحضو، ولكن نغيرو راه ما غنغيروش. هذا النوع الحجاج اللاهوتي في المجال الحقوقي، هذا حجاج لاهوتي بمنطق علماني. لا افترضنا كنمشيو للواقع شويش، شي سؤال على الدراسات اللي دارت من ديال هذه المجموعه اللي ذكرت، والعناوين موجوده وكاينين في النت ممكن الواحد يخرجهم. المغرب من غير من الاستقلال لهنا وغير في هذه 20 سنه التاليه من 90 لهنا عرفت تغيرات في القيم كثيره جدا. مثلا اللي ممكن نرتكزوا عليها على المستوى الحقوقي والمستوى القانوني، نظام القوامه في الاسلام في الدين خصو الاعاده. الاحصائيات اللي كاينه في هذا الكتب كتبين ان اكثر من 55% من الاسر المغربيه تعيلها امراه. هذا حدث، هذا كنرتكز عليه في المرافعه. ما فقيه قال ولا ما قالش، راهم قالوا من موت النبي لهنا وما كيقول. ولكن شكرا الاستاذ زاهي. لا عطيني جمله الله يعطيك الصحه الله يرحمه. أنا كان من وقت رئيسة لأنها هي اللي بغات تعطي الوقت، ما فهمتش أن النساء هنا فيهم الكرم بزاف كيعطيو الوقت. لا شكرا، لا شكرا للأستاذ زاهي. أكيد أننا مازال حنا بعضياتنا غادي نعاودوا هذه النقاشات.